بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم فاستجبنا له فكشفنا ما به وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك نجزي وأنت خير الوارثين إذ نادى ربه
رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه وكانوا لنا خاشعين. صدق الله العظيم.